إنما هو يريد أن يحقق كلمة عباد. مراده الشرعي أن يحقق كلمة عباد. إيه الفرق؟ قال لك العبيد متساوون فيما يقهرون عليه، لكن العباد منطقة الاختيار فيهم، واحد يشذ يقول لك لا مانيش طائع، وواحد يقول أنا طائع. فالذي يتنازل عن اختياره في الحركة لمراد ربه في التكليف نقول له أنت عباد. أنت من مين؟ من العباد. إنما كلنا إيه؟ كلنا عبيد. ولذلك شوف وعباد الرحمن من هم؟ الذين يمشون ويقعد يقول صفات المؤمنين الكويسين، دول عباد. إنما الكل إيه؟ يبقى فيما نقهر عليه في حركات الحياة علينا أو فينا كلنا عبيد، لكن فيما لنا اختيار فيه اللي يتنازل عن اختياره لتكليف ربه يبقى ده داخل في مين؟ في العباد. ولذلك هيقول لهم قل يا عبادي ما دمتم بقيتوا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لأنكم دخلتم في مقام العبيدية، مش بس فضلتم مقهورين عبيد، لا اختيار عندكم وجيتوا لي. الله، يبقى إذن الذي يأتيك بالحب وهو قادر على ألا يأتيك يبقى هو ده العباد، هو ده العباد. طيب حين يريد الحق وما خلقت الايه الجن الا ليعبدون، يبقى عايزهم ايه؟ عبيد ولا عباد؟ عايزهم عباد. عباد يعملوا ايه؟ الصفات بقى، وعباد الرحمن بتكليف ويمشي ويتنازل عن اختياره ومش عارف ايه. والا فلو اراد الله ان يرغمنا على شيء اكان يستطيع واحد منا ان يرغم؟ ولذلك قلنا ابليس قال له ايه؟ قال له الا عبادك منهم المخلصين، اللي انت عايزهم انا ما اقدرش عليهم دول، انا ما اقدرش عليهم دول. وبعدين قال لا اكراه في الدين، لان ربنا مش عايز يخضع قوالب، ربنا عايز يخضع قلوب بالحب، لان اخضاع القالب ده يتاتى لمثلك، يمسك الكرباج وانت هو قوي عليك يقول لك اسجد لي يا ابن الايه، اتف بحياتي، يقدر يكره قالبك ولا لا؟ انما يستطيع ان يكره قلبك ليقول لك تحبني؟ ما يقدرش. فلو الاكراه، ولذلك شوف القران بقى لما يمس هذه المساله يقول ايه؟ فلعلك باخع نفسك الا يكونوا مؤمنين ان نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت اعناقهم لها خاضعين. هو انا عايز اعناق؟ انا مش عايز اعناق. ان كنت عايز اعناق اقدر اعملها بدليل انني اجريت اعمالا قسريه ما حدش بيستطيع ينفذ منها ابدا. الكافر اللي كافر بيا بجري عليه اشياء اقول له ايه. يبقى اذا انا مش عايز اكراه لان انا عايز الحب. فالعباديه تاتي بايه؟ بالحب للتكليف. ساعه ما يجي الحب للتكليف يبقى اذا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، دي المهمه. فالمهمه ان نكون ايه؟ عباد. لما يجي نكون عباد يبقى حققنا ايه؟ حققنا محبوب الله منا. ولما ما نبقاش عباد يبقى تحقق المراد من الله فينا، لانه لو ارادنا غير ذلك لفعل. تركنا مختارين اذن بكل ما يحدث منا، مش كده ولا ايه؟ ما دام تركنا مختارين يبقى انت ما عملتش حاجه غصب عنه. اللي سرق ما سرقش غصب عنه، انما بس عمل هو ما يحبوش، انما هو اداله اختيار في انه يقدر يسرق ويقدر ما يسرقش. يبقى اذا لما يسرق ما خرجش عن مراد الله، لانه خلقه صالح كده. انا لما اجيب لابن الساعه ويدورها عربي ويدورها ولا يدورها فرنجي، ايه اللي جرى؟ هو خلاص. انما اما اجيب مثلا للولد التلفزيون في البيت وبعدين انا اقول له انا جبت لك التلفزيون، دي آلة وهذه الآلة لا يقال فيها حلال ولا حرام، انما تستعمل في ماذا هي اللي يقال فيها حلال وحرام. اسمعوا، ما انا جبت لكم التلفزيون اهو في البيت وانا عايز منكم ما تدروش الا على الايه الحاجات اللي لها مسلك قيمي. وازعل جدا اذا لقيتكم عملتوه في برامج مش خليعه. مجيء اكلهم بالتلفزيون الصالح لدي ولدي، يبقى لما يدوروه على اللي تكرهه يبقى ما خرجوش عن مرادك، انما خرجوا عن محبوبك.
فيه فرق بين تيجي تدي لابنك جنيه وتقول له انت حر انزل السوق وخد الجنيه ده انا تبرعت لك بيه وهات به اللي على كيفك، بس اسمع، لو هقيس تصرفك وهكافئك على التصرف الكويس وهعاقبك على التصرف الوحش. لما ينزل يشتري كرشينه يبقى خرج عن مرادك، خرج عن محبوبك. انما انت اديته، انت قلت له اشتري اللي فيه وانا هرتب ثواب وعقاب. يبقى اذا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، يبقى عايزين يبقى ايه؟ عباد. نشوف بقى من الذي يحقق المراد المحبوب لله؟ المؤمنون به. لكن المؤمنين على قدر سواء من الاتباع؟ لا، برضه يجوا في تصرف الناتج عن الايمان في السلوكيات بيتفاوتوا. طيب ان هو اللي يبقى احسن، اللي يبقى ارقى في العباديه، اللي هو اكرمكم عند الله اتقاكم، يبقى اذا نشوف اكرمكم عند الله اتقاكم، فكأن اكرمكم يبقى فيه كريم على الله بس مش اكرم. يبقى اكرم يعني اللي زاد في ايه؟ في التقوى. يبقى اكرم، واللي بس ادى التقوى بدون زياده يبقى ايه؟ كريم على الله. ولذلك اكرمكم اتقاكم، ما قالش اكرمكم تقيكم. يبقى اكرم يناسب اتقى، وكريم يناسب ايه؟ تقي. مش كده؟ اذا فيها منازل ولا لا؟ يبقى اعلى المنزله الاكرم الاتقى. طيب وبعدين اعلى منه ايه؟ الانبياء، لان دول حتى معصومين. المؤمنين مش معصومين، يمكن يغلطوا، انما الانبياء معصومين، يبقوا دول بيحققوا الاتقى خلاص كده. طيب وسيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، لما تيجي تحطه في معيار الاتقى من هؤلاء يبقى ايه؟ يبقى قمة الاتقى. يبقى من الذي حقق العبادية المرادة لله في خلق الله كما يحبها الله؟ محمد صلى الله عليه وسلم. إذن فالذي يقول غاية الخلق كله محمد، لأنه هو اللي هيمثل العبادية المرادة لله، هو يبقى ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، العبادية مرادة، مش كده؟ مرادة محبوبة لله، والذي يمثلها تقي وأتقى وكريم وأكرم، ثم ترتقي إلى أن تصل إلى مرتبة مين؟ الأنبياء. فإذا جئنا لنقارن أكرمية وأتقى في الأنبياء نجد من القمة؟ محمد. يبقى إذن العلة في الخلق يبقى هو محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه هو الذي يحقق العبادية المثلى المرجوة لله. يبقى لما تسمع بقى ان انت اتخلقت والكون والدنيا، يبقى ايه؟ ظنك يتسع لمقاماته صلى الله عليه وسلم. تبقى اذا نشوف كده بقى، نعبد، اياك نعبد يعني مش هنعبد غيرك. نعبد دي مظهريتها الخضوع. الخضوع لمين؟ لواحد. شوف بقى عظمة التشريع. الكون المصطخب بمواهب متعددة وقدرات متنوعة، وكل موهبة لها قمة ولها دون القمة وإلى آخره. وبعد ذلك يأتي الخالي من موهبة للموجود عنده الموهبة، ماذا يكون موقفه منه؟ يبقى ده أعلى، يبقى في خضوع. الله. إذا لو كنا هنخضع لتميزات المواهب كان هيتكرر خضوعنا لبعض، فيقوم ربنا يرحمنا من أن يتكرر خضوعنا لبعض، ويقول اخضع لواحد بس، يقوم يحررك من أن تخضع لسواه. يبقى ضيق عليك ايه؟ خانة العبودية. يبقى دي عبودية أو راسة حرية. يكون أنا ما بعبدش إلا ربنا، ولا يهمني اللي أكبر مني في القوة، ولا اللي أجمل مني، ولا اللي أغنى مني، ولا اللي أعلم مني، ولا اللي أحكم مني، ولا أي حد أبدا. خلاص، يبقى دي حرية ليا ولا مش حرية؟ هب أنك لست كذلك، يبقى كم إله لك في الكون؟
إذن والسجود الذي تجتويه تكرهه من ألوف السجود فيه نجاته، بينجيك من ملايين السجود، وإلا كنت تعمل إيه؟ كنت هتفضل تعامل بس كده سهل. وبعدين تقعد تخضع لواحد ومش عارف ايه وتحط املك فيه وهو الى اخره، وبعدين تلتفت تلاقيه فطس منك. قال لا، نعم، ايوه. ولذلك شوف ربنا بيعلمنا النصاحه، بيقول وتوكل على الحي الذي لا يموت. خليك عاقل، انت تتوكل على واحد تصبح تلاقيه فطس سياره صدمته ولا بتاع ولا ايه، وبعدين تتعمل ايه لما تضع كل همك في هذه المساله؟ تبقى الخيبه جت ولا لا؟ ام قال لك خليك ناصح وتوكل على الحي الذي لا يموت. ان كنت وضع بقى اتكالك على حاجه اتكل على ده بس، ما فيش. يبقى اذا لما يقول له اياك نعبد يبقى معناه هنعمل ايه؟ نعتز مش ننزل. هنعتز بقى لانني بخضع لاله، واله له كل الحيثيات اللي قلناها دي، وربوبيه ورحمانيه ورحيميه ومالك يوم الدين، وبعدين بخضع له علشان ياخد مني ولا علشان يديني. هذا الفارق، هذا هو الفارق. يبقى زي ما قلت انا كلمه العبوديه طنطنت البشر كرهتنا فيها. ليه؟ لاننا لم ندرك منها الا عبوديه الانسان للانسان، فدي كرهتنا فيه. وعبوديه الانسان للانسان زي ما قلنا تعطي خير العبد لسيده، ولكن عبوديتنا لله تعطينا خير الله، تعطينا خير الله. تبقى العبودية عزة ولا مش عزة؟ حسب نفسي عزا بأني عبد يحتفي بي بلا مواعيد ربه. أي وقت أنا عايز ربنا الله أكبر أبقى في حضرته، هو في قدسه الأعز، ولكن أنا ألقى متى وأين أحبه. زي ما قلنا إن العظيم من عظماء الدنيا حين تريده في شيء تطلب منه إنك تقابله، وبعدين اللي حواليه يوافقوا ولا يعملوا سدود، ونوافقوا يقولوا لك هتتكلم في ايه، ونوافقوا يقولوا لك الزمن كذا والمكان كذا، ولما تروح له كده بعزة المش عارف ايه يقف عشان ينهي الايه؟ المقابلة. لكن شوف ربك بقى، انت الذي تحدد الزمان وتحدد المكان وتتصرف في الوقت لتقطع اللقاء او لا تقطعه، لا يمل حتى تملوا. لا يمل حتى تملوا. شوف بقى، يبقى حسب نفسي عزا بأني ايه؟ عبده يحتفي بي بلا مواعيد ربه، هو في قدسه الأعز، ولكن أنا ألقى متى وأين أحبه. يبقى دي عبودية ايه دي اللي ربنا تحت طلب دي؟ عبودية حلوة قوي. يبقى إياك نعبد، يبقى هي دي المبدأ اللي عمال يعز في البشر. فحين يخرجهم إلى تخصيصه بالوحدانية بالعبودية يبقى بيرحمهم من عبوديتهم لسواهم، وما دام بيرحمهم من عبوديتهم لسواهم يقول لك ليه؟ لأن دول كلهم صنعتي وسواء عندي، سواء عندي، ما حدش يستذل حد أبدا وأنا موجود. زي ما أي راجل يجي يشوف الصغير ولا الضعيف ولا أولاده والقوي بيضربه ومش عارف، يقول لك ما حدش يهين واحد، وأنا إما بقى روح ولا روح هنا ولا هنا اعملوا ببعض اللي أنت عايزه، وهو ما بيروحش أبدا أبدا، ما بيروحش ابدا، ولا قيوم وما بتاخدش سنه ونوم ولا قال الحكايه الطويله العريضه دي. يبقى عمال يعز فينا ولا لا؟ اذا اياك نعبد، نبقى اذا تخصيصه بالعباده رحمه لنا ولا لا؟ تخصيصه بالعباده رحمه لنا عشان تتوزع طاقتنا فيما ينتج، ما تتوزعش طاقتنا في الرعببه من بعضنا، في الخوف من بعضنا، في الكره من المتسلط. واحد يتسلط عليها بقوته وعيش كاره له، يبقى قلبي مشحون فربنا عايز عالم صافي. يبقى الصفاء ده ما يجيش الا ايه؟ الا من حب اياك نعبد. هنا ملحظ، بعد ان نخصصه بالعبوديه كان القياس
الفرد يقول إياك أعبد. طب وإيه اللي حشرك أنت خلاك تحشر الناس وياك؟ علمنا ربنا. قال اوعى تقول إياك أعبد، انحشر يقول إياك نعبد. قال ليه؟ قال مصلحتك. ليه؟ قال لك لأن العباد هيبقوا في عبادية الطاعة متفاوتون قبولا ونصف قبول ورفض، فإذا حشرت في مقبول قبلت معه. يبقى برضه بيعلمنا وإن كنا مقصرين أن نحتال أيضا إننا نبقى ويا الناس. لأنني كنت قلت إن لما يكون فيه بيع وشروة وبعدين أنت قلت للبائع أنا هاخد الشروة دي بس ليا فيها خيار العيب، إن وجدت فيها عيب إيه أرده. يقول لك صح الصفقة ولك خيار العيب، لكن ما تجيش بقى تقول له تعالى يا عم أنا هاخد دي وأسيب دي. الصفقة كلها وهي بعضها. فإذا كان الله يشرع لنا أن الصفقة مع بعضها، يوم لما نقول إياك نعبد وننحشر يبقى العاطل في الباطل واتخذ وياه. إذا رأيت واحدا أعبد منك فإياك أن تغار منه، ادعو الله له أن يزيد، لأنك أنت يمكن هتتاخد في المال، تتاخد وياه وما تشوفه ما تسخرش منه. قول ده هو بيعمل لي ما يحمله عني تقصيري، ويمكن لما صلي وياه ركعة ولا أي حاجة ولا كده. إذا ساعة ترى عبدا من العباد مقبلا على الله ما تقابلوه زي ما بيقابلوه الناس بالسخرية والاستهزاء، لأن ده هو يمكن الظل اللي أنت هتدخل فيه. وما تتأباش أن تتواجد مع المخبتين لله، لأن لما تكون موجود وياهم برضه تبقى في الزمرة، مش كده؟ الحديث اللي يروح حضرة النبي عليه الصلاة والسلام يقول إن لله ملائكة طوافة فضل يعني ما لهمش شغلة إلا إنهم ينزلوا كده في الأرض يتتبعون حلقات الذكر، يعني المكان اللي ربنا بيذكر فيه، فيصعدون فيقول الله لهم وهو أعلم بما كان ماذا رأيتم؟ يقولوا رأينا قوما يجلسون في حلق الذكر ومش عارف ايه ويعبدونك ويحمدونك، قال يطلبون جنتك. قال أرأوها؟ قالوا لا. قال كيف لو رأوها؟ ويسألونك أن تعفيهم من النار هل رأوها؟ يقولوا لا ما شافوهاش. يقول كيف لو رأوها؟ ويطلبون كذا ويطلبون كذا. يقول اشهدكم أني قد غفرت لهم. أشهدكم أني قد غفرت لهم. خلاص؟ يقولون يا رب عشان أمانة الأداء يعني، يا رب كان فيهم رجل لم يكن معهم ولكنه مر هكذا فوجدهم جالسين فجلس معهم، مش كان جاي قصد لله. قال هم القوم لا يشقى جليسهم، هم القوم لا يشقى جليسهم. الله. إذن فكلمة إياك نعبد الجمعية دي بتفيد العبد وتفيده من ناحية أخرى. لماذا؟ لأنه لو قال له إياك أعبد وإياك أستعين هب أنه أجابه إلى أن يكون عابدا ومستعينا. حين يكون هو عابد ومستعين بالله ستصحح حركة الحياة منه بالنسبة لغيره. فمن المستفيد من هذا في الدنيا؟ غيره، وهو صحيح هيستفيد لكن في ايه؟ لكن سيشقى بضلال هؤلاء. يبقى لما هو يبقى مهدي وغيره مش مهدي يبقى غيره غير المهدي سينعم بهدايته لأن سلوكه من ناحيته هيبقى منظم. لكن اللي مش مهدي يعمل ايه وياه؟ يبقى هو نفسه يشقى بسلوك غير الايه؟ غير المهدي. يبقى قال له حتى ان كنت عايز دنياك تبقى كويسه يبقى قول اياك نعبد عشان تعبدوا كلكم وتبقوا مهديين علشان اثر السلوك منهم يتعدى خيره اليه
وإلا فهبك مهديا وهم غير مهديين. هم يرتاحون من سلوكك ولكنك تتعب. يبقى من مصلحتك انت انهم يكونوا ايه؟ يكونوا عباد. وإياك نعبد، يبقى ما تقولش إياك أعبد، ما تخليكش فرداني أبدا، لأن خيرك مش هيجي إلا إذا كانوا هم مهديين، وإلا يبقى المقلب فيك أنت. مقلب فيك أنت، هتبقى كويس ولا تسرق منهم ولا تشتمهم ولا تهينهم ولا تتعدى عليهم، وهم يعملوا إيه؟ يعملوا فيك كل حاجة. يبقى أنت لما كنت مهدي كانت ربح صفقتك عند الله، إنما هتتعب وياهم، وأنا عايز أريحك في آخرتك وفي دنياك أيضا. وساعة يكون الأمر كذلك يبقى كل الوجود منسجم في النفع. كل الوجود منسجم في النفع، وما دام الوجود كده هيبقى كله منسجم في النفع، نقوم نقول له ما فيش حركة هتصادم حركة أبدا. لأن بقى التقنين اللي احنا نشبهه محولجي ما يخليش اتنين يتصادموا، قطرين يتصادموا مع بعض أبدا. ده جاي كده نروح سكين الطريق ده وده يروح كده. حركة الوجود ايه؟ ما تتعاندش بل تتساند. وإذا تساندت حركة الوجود ولم تتعاند رضي كل موجود عن جمال الوجود. وما دام يرضى كل موجود عن جمال الوجود يبقى به حمد ثاني للرب الذي شرع لنا المنهج الذي يحمينا من أهوائنا التي تتصادم. يبقى برضو داخله في الايه؟ داخله في الحمد. إياك نعبد. وبعدين صح قوي، انظروا إلى دقة الأداء الإعجازي في أن يأتي الله بعد إياك نعبد بإياك نستعين. إيه ليه جاية دي؟ قال لك لأن ما دام إياك نعبد ولا نعبد سواك ستمثل بذرة صراع في الكون للذين يألفون أن يستعبدوا سواهم ليكونوا عبيدا لهم، ولا يحبوش المعاني اللي تيجي تسوي بين الناس ويستنكفوا منها. إذن فسيحاربون المناهج الحق، وما دام هيحاربوا المناهج الحق، وعادة اللي بيبقوا بالشكل ده بيبقوا هم الأقوياء، والناس المنهجيين اللي هم يعني ممتثلين بيبقوا الضعفاء. ليه؟ لأن ضعفهم إنما نشأ من اغتيال كسبهم. نعم، دوكا يقوى ويعيص فعايزه يفضل ايه؟ إذن فكلمة إياك نعبد يؤذننا الله فيها بالمناعة الإيمانية أنك ساعة تخصني بالعبادة سيتأبى عليك الذين يحبون أن يعبدوا من الناس. وما دام هيتأبى عليك الجماعة الذين يحبون أن يعبدوا من الناس فستدخل أول الأمر في صراع إلى أن تقوى. هذا الصراع لا تخف منه. شوف الحقنة المناعة جاية ازاي. هذا الصراع لا تخف منه، فقط استكمل الأسباب بما أعطيت خلاص، ولا يهولنك أن تكون دونهم أسبابا، فإنك إن عجزت الأسباب لك رب تحتمي به فاطلب منه المعونة. تبقى استعن. إياك نعبد وإياك ما دام يا رب هنخصك بالعبادة، المسألة دي هتجيب لنا إيه؟ صراع بين حق وباطل. هذا الصراع احنا عندنا أسباب، إنما أسبابنا هتبقى دون أسبابه. يقوم يقول لك بقى قول إياك نستعين. كلمة إياك نستعين دي وضع دستور حركي في الحياة. إيه الدستور الحركي؟ لأن لا تقول استعان فلان بفلان
إلا إذا كان الذي استعان يعمل. امال يعني استعان وقاعد ما عملش؟ يبقى استعان يعني طلب الايه؟ طلب المعونه. طلب المعونه يبقى استنفذ اسبابه. يبقى استنفذ. يبقى اذا اياك نعبد واياك نستعين قالت لك بقى ما تقعدش كده، لا اعمل الى ان تفرغ ايه؟ اسبابك. لما تفرغ اسبابك واسباب الخصم الباطل امامك قوي ما يهولنكش ذلك، لان انت ما تخصنيش بالعباده وانا اتخلى عنك، بس استنفذ اسبابك. واعدوا لهم، لم يقل الله اعدوا لهم مثل قوتهم ولا مثل عددهم ولا مثل عددهم، انما قال ادي بس ما استطعت وسيب الباقي علي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبصرنا بمنهجه، وأن يقوينا على تحرير حركتنا من إرادات سوانا. وإلى لقاء آخر إن شاء الله.